De l'espace. Le designer. Le designer Space Art Plus، سيد احمد، مرحبا بيك، نورتنا كما كل اسبوع معنا سيد احمد. نستسمحك قبل ما نبداو نحب نرحب بضيوفي معنا. Donc نرحب بمدام مريم غارسي، enseignante à l'ESSTED et fondatrice de Garcicom. مرحبا بك مدام مريم. يعيشك. ونرحب زاد بمدام هنا شابي، designer et docteur aussi، enseignante، chef de département architecture intérieure في université privée في كازابلانكا. مرحبا بك هنا، مرحبا بكم. donc سيدي احمد، نخليك الكلمه. اغزل هذايا 4 4 2 نتاعو، دخل باش ياخذ لي شوية من الوقت نتاعي. دقيقة ترحيب راهو باش نفكها. تخافش، وقتك مريقل، نحسبوا فيه الوقت. OK، عايش. امين يتاكد لي وقتك مضمون، امورك واضحه. نحن بدينا كالعاده، انتم تعملوا sujet نتاع débat باش تحكيو على ال packaging، نحن باش نحكيو plus ou moins في l'espace، على في l'architecture intérieure، في l'espace، على ال packaging. مش packaging، خدينا espace كامل en tant que packaging. كيفاه؟ باش نحكيو على les box indoor و outdoor اللي نلقاوهم في تونس، في الحدود par exemple البرية في تونس، والحدود كي نتعداو من مثلا من طبرقه ماشيين للجزائر، نلقاو des box هكا publicitaires شويه، فيهم packaging كامل، صندوق هكا، اتصالات تونس، اريد باش نسمي انا كذا كذا كذا. لا، ما يسالش، خاطر تو باش نسمي بالواحد. هذوكم des espaces عندهم un espace commercial dédié pour les passagers، pour attirer l'attention des clientèles، des cibles bien déterminées. في اوقات في السياحة السياحية تتحط des box كيما كيكا، عندها هيئة جماليه، اما بمواد حديديه صلبه ومواد قابله غير قابله للاحتراق، ininflammable، فيها structure قوية برشا على السرقه. و كي نمشيو زاد المطارات، ندخلوا المطارات، الحدود الجويه، نلقاو des box، décoration نتاعهم مزيانه، un espace للبنوك. في البنوك نلقاو généralement كي ندخلوا، حتى في العالم الكل، ندخلوا المطارات نلقاو les un des box. surtout سيد احمد les téléopérateurs téléphoniques. téléphoniques نلقاو كيما اكثر نخدموا ياسر مع، نحن خدمنا، حصل لنا الشرف مده اكثر من 12 سنة نخدموا مع اتصالات تونس في l'indirect، في ال commercialisation indirecte. نعم، في publicité، نعم، في publicité indirecte و gratuite لاتصالات تونس، اللي هي خاطر لا خاطر هو مشغل وطني، ما جبدناش حتى واحد. وباش نزيد نسمي زاد، كان نسمي اسامي معناتها حتى في ال outdoor indoor. اي كان زم، لا لا لا، نسمي اسامي مش في la conception، نحن نسميو des concepteurs واللي يخدموا مش في ال commercialisation، باش نسميو des concepteurs في l'espace خدموا معنا en collaboration، محمد مقني وهاجر شنوفي، ومعنا لميا منصوري، وقاعدين نخدموا في une stratégie de communication indirecte في l'espace، في en tant qu'espace d'aménagement intérieur في وسط، هو indoor، في وسط المطارات ولا في وسط في extérieur، في معناتها في الحدود البرية بين تونس والجزائر ولا تونس وليبيا ولا تونس وكذا. الخدمة ذي سيدنا احمد اللي تخدموا فيها، تخدم فيها Space Art Plus، الخدمة ذي شنو اللي يمكن يميز الخدمة نتاع Space Art Plus في ال créneau هذايا على les prestataires de services الاخرين؟ هي تنطلق من فكره concept، concours في concept، le bon concept هو باش ياخذ note، وبعد تمشي les matériaux، la partie الثانيه، la conception، les connaissances des matériaux، باش تخدم بال Alucobond ولا solid surface، ولا باش تخدم في الشارع ماكش تخدم بال bois، ولازمك عندك معناتها مقاسات تحكم فيك، اللي تلقى 4 mètres carrés لازم تعمل فيها espace dédié pour deux personnes و pour attirer un cible bien non déterminé، وتلقى espace de 15 mètres carrés bien aménagé، معناتها نخدموا فيه في ال minimalisme في كل شيء، بيروات، espace kitchenette، espace كذا، وفما يوصل l'espace outdoor حتى ل 45 mètres carrés، فيه décoration qui respecte la charte spatiale et graphique. de n'importe quel opérateur ولا quelle banque ou avec des matériaux bien déterminés qui respectent les normes de sécurité, les normes de plus ou moins ماهيش écologique, mais معناتها المتجددة أكثر منها، فهمت؟ والخدمة ذي سيد احمد، توا le créneau هذايا، est-ce que c'est un créneau demandé؟ انتوما ك Space Art Plus وليتوا يمكن تخصصتوا فيه احنا نقولوا؟ هو filière، هي filière، هي filière. اما ديما ال concours هذايا généralement pour les designers، شكون باش يدخل فيه؟ باش يدخل فيه design produit، هو باش يدخل فيه les designers في الجرافيك، خاطر فيه des affiches publicitaires وفيه كذا وفيه كذا. باش يدخلوا فيه les designers d'espace، خاطر كله aménagement spatial minimaliste à l'intérieur. موجودون في البنوك، معناتها partout نلقاوهم. البنوك تخدم في les espaces هذوما في وسط المطارات، نلقاو الموزع الهاتف وشرائح الهاتف الجوال، الثلاثة في تونس par exemple، وخمسة خدمنا معاهم، حتى زوز معاهم في مطارات اخرى خارج حدود الوطن، فهمتني؟ ونلقاو حتى les مثلا اللي يعملوا location voiture، اللي يعملوا les agences de voyage، برشا منهم des agences de voyage يخدموا على les box indoor في وسط les espaces اللي فيهم حدود جوية ولا حدود. واضح، شكرا لك سيدي احمد، يعطيك الصحه. احنا façon خذينا فكرة باللي قلتوا انت توا على la réalisation تاع les box هذوما اللي تعملها Space Art Plus، وبالتصاور اللي تعداو même temps وانت قاعد تحكي على chaîne YouTube، فما اللي تبعوا فينا كيف كيف شافوا les réalisations هذوما، ال finition نتاعهم، كل شيء. يعطيك الصحة سيدي احمد، شكرا لك على الاضافه. احنا ناخذ فاصل ونواصلوا مع فقرتنا الثانيه، Design Actu. Le designer.